استفادوا ايه؟ لانه طبق حاجه ملمسها، حد فاهم عايز اقول ايه؟ هنعمل حاجه فيها نشاط عليها، لان كمان النهارده هنتكلم ازاي تكون قائد فعال، شخصيه مؤثره جدا، قوي في الكوميونيكيشن سكيلز، مهارات التواصل بشكل ابداعي جدا، تقدر تفيد اشخاص وفرق بشكل قوي. هنتكلم النهارده عن شويه مفاتيح ليها في منتهى الاهميه وتدرس بره بشكل عام. ولكن في حاجه هنعملها دلوقتي كلنا، يعني الناس اللي كانت قاعده ما تقومش تسلم فيها هتقوم بقى القرار عشان هو يبقى ممثل لينا. اوكي، هنقوم في مكان وقت مكاننا زي ما احنا، بس ركزوا معايا يا شباب. انتوا عارفين 90% من الشخصيات ناجحه سلوك كويسه وطريقه تفكير متكامله، قيم اخلاق مبادئ. 90% سلوك، تصرفات صح، طريقه تفكير مختلفه. وايه تاني؟ هي ماشي حاضر. وايه تاني؟ و10% مهاره. الفهلوه زي ما بيقولوا والحلاوه 10%. لا طب تسيب الكاميرا بقى اصلا عشان تسجل معانا. اوكي هل فيكم فوائد من كده؟ هل انت تعرف سلوكك ايه مع الناس بتعمله ازاي؟ نص ايه بقى كانوا بيعاملوا الناس احسن معامله، لكن في الاغلب هو لما بيشوف حد فدايما بيكون ده وشه يعني.